خلاص يا أمّا يا أمّا خلاص يا أمّا يا أمّا يا حبيبي. تخضب وجهها بدمائه، صرخت، بكت وانهارت، لكن من يواسيها؟ إسماعيل نور عينيها جثة هامدة. الحمد لله لما فوتي يا الله، الحمد لله حليه يا الله، الحمد لله رب العالمين. مسك يا الله، والله مسك يا حبيبي، والله مسك. جمع اسماعيل ابو شمال سحور اخير بوالدته، وفرقتهما غارة إسرائيلية بالقرب من مخيم البريج وسط قطاع غزة. الشتاء الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، سحر معايا وقعد الصبح عندي يما، وغسل واللي بسواعي الحلوة، وطلع يما والله طلع زي العريس، والله زي العريس. الحمد لله، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر. منذ ستة أشهر شهدت ساحات مشافي القطاع على الآلاف من أم خليل، حيث الوداعات العجولة. الحرب الإسرائيلية على قطاع غزة حصدت الأرواح وخلفت مقابلها الآلاف من قصص الفقد المباغت. حطوني معايا يا ناس، يا ناس راس قلبي وقف يا ناس.